السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا دكاترة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الهارت ساوند طبعا اتكلمنا في المحاضرات السابقة في الكارديولوجي لحد ما وصلنا اتكلمنا عن تكوين القلب تشريحيا وهيستولوجيا والميجور سيركيوليشن والبلمونري سيركيوليشن. بعد كده بدأنا ندخل على واتكلمنا كمان في الأول على الصمامات والاوعيه الدمويه بالتفاصيل بتاعتها، ودخلنا على البروبرتيز بقى بتاعه الهارت، واتكلمنا عن 4 خصائص مهمين جدا جدا، وهما الاكزايتابيليتي والريزمستي والكوندكتيفيتي والكونتراكتيليتي. تمام كده. وقلنا البيس ميكر بتاع القلب مهمه جدا برضو نركز عليها، واتكلمنا بشيء من التفصيل، وختمنا مع بعض بحاجه اسمها الاكستراسيستول، وكمان اتكلمنا عن القوانين اللي بيخضع عليها القلب، وكانوا عباره عن 3 قوانين. تمام كده. دلوقتي بقى هنتكلم عن هارت ساوند او الاصوات اللي بتطلع من القلب، الاصوات اللي احنا بنقدر نسمعها وبنستدل من خلالها القلب كويس ولا لا. تمام، دي وسيله من الوسائل يعني. طبعا في الاي سي جي وفي طرق تانية كتير بس احنا مش مطالبين بيها. هنعرف الهارت ساوند او الاصوات اللي بتطلع من القلب عباره عن ايه وهم كام صوت. تمام كده. النورمال، انت كاتبه يا دكتوره نورمال عشان في اب نورمال. هنتكلم عن نورمال هارت ساوند، الاصوات الطبيعيه اللي بتصدر من القلب، يبقى الشخص ده طبيعي. وفي اصوات اب نورمال دي هنتكلم عنها في الجزء الثاني من المحاضره، هي محاضره خفيفه جدا يعني ما تقلقوش، وهتبقى صغيره قوي ان شاء الله. عباره عن كام صوت برضو مهمين قوي برضو، هتتسالوا فيهم شفوي ونظري يعني. هم مهمين، بيحبوا بصراحه يركزوا في معلومه الاصوات الغير طبيعيه بتاعه القلب. تمام كده. نبدا الاول بالنورمال. الهارت ساوند بيقول ايه الهارت ساوند؟ بيقول لي some physiological event occurring in the heart during the cardiac cycle vibration في the heart itself. القلب نتيجة الأحداث اللي عمالة تحصل فيه، من إن هو بيملى دم، إن هو صمامات بتقفل، صمامات بتفتح، إن هو بيكونتراكت أو بينقبض، كل دي يعني قلق، حركة. فطبعا لازم يصدر عنها اصوات. تمام كده. فايبريشن، شفتوا الموبايل لما تعملوا على وضع الفايبريشن وتحطوا كده على الترابيزه وبيهتز وبتسمع له زنه كده، الزنه دي مسموعه بنقدر نسمعها. تمام كده. فهو نفس الفكره، ان القلب بيحصل له فايبريشن، ونتيجه الكاردياك سايكل اللي بتحصل فيه والسيركيوليشن اللي بتحصل فيه وفي الكافيتيز بتاعته بيؤدي لبرودكشن للهارت ساوند. تمام كده. عندي يا دكتوره كم صوت للقلب؟ عندي 4 اصوات. تمام كده. يا ترى هنسمعهم كلهم ولا هنسمع بعض منهم؟ هقول لك ده على حسب حاجتين اتنين، على حسب انت بتسمع بجهاز ايه، وعلى حسب الكائن او الانيمال اللي انت بتسمع منه. ازاي؟ قال لك على حسب الجهاز. في جهاز عندنا اسمه الفينو كارديوجراف. لحظه واحده. قلت لكم يا شباب ان احنا بنسمع 4 اصوات للقلب، على حسب بنسمعهم كلهم او جزء منهم، على حسب ايه؟ على حسب الجهاز وعلى حسب الحيوان. ازاي يا دكتوره؟ اولا على حسب الجهاز. عندي بيقول لي 4 هارت ساوند اهو بيتسمعوا ريكوردد باي فينو كارديوجراف. يعني لو انت هتسمع بجهاز الفينو كارديوجراف ده هتقدر تسمع 4 اصوات ايا كان الكائن اللي بتسمع صوته. تمام، صوت قلبه يعني. ولكن لو هتسمع بالسماعه عندك صوتين بس هما المسموعين. only 2 of them are normally heard or audible. audible يعني مسموعين by using ايه؟ ستيسكوب. السماعه تقدر تسمع بيها صوتين بس من ال4 نورمالي طبيعي. تمام كده. الادبل ساوند دول هما الفيرست والسكند. انا عندي فيرست وسكند وثيرد وفورث، 4 بقدر اسمع الاول والثاني بالسماعه. تمام كده. في مين بقى؟ في الادلت. يعني السماعه بتقدر تسمع صوتين بس في الادلت اللي هو الشخص البالغ، الانسان البالغ، بقدر اسمع بالسماعه صوتين بس من اصوات القلب ال4. طيب عشان كده قلت لكم على حسب الكائن. حتى في الانسان بيقسموها ادلت وايه وانفونت، يعني كبير وصغير وطفل. الطفل بقى بقدر اسمع فيه الصوت الثالث كمان. يعني انا في الطفل بقدر اسمع الاول والثاني والثالث. تمام كده بالسماعه. انما قلنا ان الفينوكارديوجراف ده بيسمع كله 4 اصوات. انما السماعه بقدر اسمع الصوت الشخص البالغ، صوت قلبه، بسمع ايه؟ اول صوت وتاني صوت اللي هو اللب ده بنقوله كمان شويه. في الاطفال بقى بنسمع الثيرد هارت ساوند نورمالي بقدر اسمعه. طيب في الهورس، في الحصان والدج بقدر برضو كمان زي الطفل بتاع الانسان اقدر اسمع الصوت الثالث تاني. يبقى انا بالجهاز بتاع الفينوكارديوجراف بقدر اسمع ال4 اصوات بتوع القلب كاملين. بالسماعه اللي هي اصلا شائعه بقى وكلنا بنسمع بيها، يعني محدش بيروح يسمع بالجهاز التاني ده. بنسمع في الادلت هيومن الاول والثاني، الفيرست والسكند هارت ساوند. في الانفونس اطفال بسمع الفيرست والسكند والثيرد. في الهورس والدوج، الدوج بيقول لك احيانا يعني، لكن الاكيد ان هو في الهورس بسمع برضو ال3 اصوات. يبقى الاطفال والهورس والدوج بسمع الاول والثاني والثالث بالسماعه. تمام كده. بيقول لي انت maybe
تسمع الفورس هارت ساوند في الهورس، يعني الحصان احتمال او ممكن قد تسمع الصوت الرابع. يعني المؤكد انك بتسمع في الحصان 3، لكن ممكن في بعض الاوقات تسمع الصوت الرابع. ليه بقى الحصان بالذات؟ يعني ايه اللي بيميز الحصان كده ان اقدر اسمع 4 اصوات بتوع القلب بتوع السماعه على عكس الانسان؟ يعني قال لك الحصان الشيست بتاعه نارو، القفص الصدري عنده ضيق شويه، تمام، وكمان جلده رفيع، فبالتالي ده بيسهل عليا ان السماعه تقدر تسمع الاصوات بتاع الكافيتيز اللي جوه بتاع التجويف. يعني انا بحط السماعه كده على جلد من بره، جلد رقيق ما هواش عامل عازل كبير، كمان القفص الصدري ضيق، فالحاجات اللي فيه زحمه شويه فبتقرب لي الصوت بيبقى قريب للدايره بتاعت السماعه اللي انا بحطها على الجلد بتاع الحصان من بره. فهمتوا كده؟ وصلت؟ طيب نكمل. هنبدأ بقى ناخد صوت من أصوات القلب ونقول اللي بيميزوا ايه وأسباب سماعه ايه. تمام. فيرست ساوند معانا يا ولاد اللي هو الايه؟ لب. ده الصوت اللي بيسمعه لب. بقول لك سوفت مش شارب مش حاد. الديوريشن بتاعته بتكون طويله شويه، 15 من 100 من الثانيه. 15 من 100 من الثانيه يا دكتوره طويل؟ بالنسبه لبقيه الاصوات الثانيه كوقت طويل. بسمعه امتى بقى؟ بيقول لك اوكير at beginning of ventricular systole. عارفين طبعا ان الاتريوم او الاذين بيبدا ينقبض الاول عشان يضخ الدم ينزله في الفنتريكل اللي تحته طبعا، والسيستول بينقبض بيكون الفنتريكل في حاله دايستول او ريلاكسد علشان يبدا يستقبل الدم ينزل جواه. الفنتريكل اول ما بيتملى ويتعبى بالدم بيبدا هو كمان يحصل له كونتراكشن او سيستول، فبسميه فنتريكولار سيستول. هو ده بقى الوقت بتاع الفنتريكولار سيستول، الانقباض بتاع الفنتريكل عشان يبدا يضخ الدم بقى في الاوعيه الدمويه. في الوقت ده بسمع صوت اللب او بسمع الفيرست ساوند بتاع الهارت. تمام كده. بيقول لك البيجيننج بتاع الفنتريكولار سيستول من امتى لامتى بالظبط؟ بيقول لك من الايزومتريك كونتراكشن فيس تو ماكسيمم ايجكشن فيس. احفظها زي ما هي كده علشان انت مش مطالب بالكاردياك سايكل. دي الفيسز بتاعه الكاردياك سايكل، انت مش مطالب بيها او ملغيه عليك، فانت تعرفها كده. مرحله كده اسمها الايزومتريك كونتراكشن فيس، ايزومتريك كونتراكشن فيس لماكسيمم ايجكشن فيس او رابيد فيلنج فيس. دي فيس كده، فيس يعني مرحله، ايجكشن يعني تعبئه او امتلاء، رابيد سريع، رابيد ايجكشن فيس او ماكسيمم ايجكشن فيس اللي هي مرحله الامتلاء يعني بتاعه الفنتريكل. تمام. احفظها زي ما هي، مالكش دعوه بالمعاني بتاعتهم ايه، مش مطالب بيها. تمام كده. الكوزس اسباب بقى سماع الصوت. يعني انا عرفت هو بسمعه امتى عند الفنتريكولار سيستول، فبس في بدايته يعني ايه اللي قبل ما الفنتريكل بينقبض ايه اللي بيحصل؟ اول ما الاذين بيبدا يضخ الدم في البطين، طبعا الصمام عشان الدم ينزل من الاذين للبطين الصمام بيفتح اللي ما بينهم سواء يمين او شمال. طيب او بعد ما الدم كله ينزل الصمام ده هيتقفل، عشان اول ما يتقفل اللي يحصل الفنتريكل يبدا ينقبض عشان يضخ الدم. نتخيل كده لو الصمام ما قفلش ماشي والفنتريكل انقبض، بدل ما يضخ الدم في الاوعيه الدمويه هيطلع تاني الاذين. ما هو البوابه بقى اللي كانت ما بينهم ما قفلتش كويس، فانقباضه البطين اللي تحت هتسرب الدم بقى فوق وتحت وكل حته. يعني اي بوابه مفتوحه قدامه هيعدي الدم فيها، سواء اوعيه دمويه سواء اذين، مالوش دعوه بقى، هو بينقبض وخلاص. فبالتالي الصوت بسمعه امتى؟ مع قفل البوابه دي بقى، عند قفل البوابه اللي هي ايه ما بين الاذين والبطين. فالفولار الكوزز بقى، فالفر كومبوننت وفنتريكولار كومبوننت. دي اسباب، في سببين للصوت. الفالفر كومبوننت او السبب الخاص بالفالفز او الصمامات due to sudden closure of atrioventricular valves، الغلق المفاجئ بتاع الصمام اللي ما بين الاذين والبطين. ده بعد ما طبعا البطين يتملى بالدم. الصمام المترالي او الترايكاسبيد، قلنا المترالي او الثنائي او البايكاسبيد اللي هو بيبقى ناحيه الشمال، والترايكاسبيد اللي هو بيبقى ناحيه اليمين. تمام. ده سبب صوت تزييق قفل البوابه بتاع الصمام دي بتعمل الصوت. في سبب تاني للصوت قال لك اللي هو تبع الفنتريكل بقى، يعني سبب ريليتد للفالفز وسبب ريليتد للفنتريكل. ايه هو السبب ريليتد للفنتريكل؟ لك دي تو فنتريكولار سيستول. طبعا لما عضله القلب. نكمل يا شباب. وقلنا الجزء الخاص بالفنتريكل كمسبب للصوت الاولاني بتاع الهارت هو ايه؟ ان بيقول لك الفنتريكولار سيستول ودي نتيجه الفريكشن بتوين المصل فايبر. فريكشن يعني ايه؟ يعني احتكاك ما بين العضلات او الفايبرز بتاعه المصل وبعضها. ده برضو عارف كده كانك بتحك حاجه في حاجه اهو، بص ده صوت فريكشن واحتكاك. حك ايدك في بعضها كده هتسمع صوت احتكاك. تمام كده. بيقول لك المصل فايبر بينها وبين بعضها بيبقى في صوت فريكشن ده. وكمان في حاجه كمان قال لك الفايبريشن اوف ذا عفوا كوردا تنديني والوول بتاع الاورطه والبلمونري ارتري.
كل الحاجات دي بيبقى فيها فايبريشن. تمام، جدار الاورطه والبلمونري ارتري والمصل فايبر بتاعه القلب نفسها بيبقى فيها احتكاك، والفنتريكولار سيستول نفسه الانقباض بتاع عضله الفنتريكل. كل دي حاجات ريليتد للفنتريكل كسبب للفيرست هارت ساوند. والفالفز طبعا قفل البوابات ما بين الاتريال والفنتريكل، ده السبب الاولاني. تمام كده، يبقى عرفنا السببين، ونركز ان ده الصمامات اللي هي ما بين الاتريوم والفنتريكل، الاتريو فنتريكولار فالفز، لان في الصمامات الثانيه اللي هي في الاوعيه الدمويه اللي هي السيميليونار فالفز دي هينتج عنها صوت تاني. تمام كده، فنركز هي انهي صمامات بالظبط، ما نقولوش ايه فالفولار كومبوننت وخلاص، ايه الصمامات انهي صمامات، يعني لازم تذكر له ايه الصمامات دي. تمام كده. بعد كده عندي السكند هارت ساوند. تمام، قال لك ده شهار كلير، التاني كنا بنقول عليه ايه سوفت، او بنقول عليه سوفت كواليتي، انما ده شهار ده حاد كلير واضح. هاي فريكوانسي دب، صوته دب، الاولاني لب، فبالتالي الاول والتاني اللي احنا قلنا اصلا ان هم دول المسموعين لب دب لب دب. تمام، ده شارب كلير هاي فريكوانسي. الديوريشن بتاعته 6 من 100 سكند. شفتوا بقى، عشان كده كنت بقول على الاولاني اللي هو الفيرست طويل او مدته طويله، علشان كان بياخد 15 من 100 من الثانيه، هنا 6 من 100 بس، ده طبعا وقت اقل. امتى بيحصل؟ بيقول لك near the end of ventricular systole. هناك بقى كان في البدايه بتاعه الفنتريكولار سيستول. تمام كده، اهو بيجيننج بتاع الفنتريكولار سيستول علشان قفل الصمام ما بين فوق وتحت، فبالتالي بعد قفل الصمام بين فوق وتحت بيبدا الفنتريكولار سيستول. هنا بقى لا، هنا عند ايه نهايه الفنتريكولار سيستول، نهايه الكونتراكشن بتاع الفنتريكل اللي هو انقبض خلاص، وضخ الدم فين في الاوعيه الدمويه. وبالتالي انهي صمامات اللي هتقفل بقى؟ صمامات الاوعيه الدمويه، عشان الدم ما يردش او ما يرجعش تاني جوه الفنتريكل. تمام كده. near the end of ventricular systole at isometric relaxation phase. قلنا برضو دي فيس من الكاردياك سايكل، ملناش دعوه بيها، نحفظها زي ما هي كده وخلاص. واللي at isometric relaxation phase. relaxation علشان ايه؟ علشان الفنتريكل هيدخل في مرحله الريلاكسيشن بقى، هو انقبض وضخ الدم وخلاص بقى فضي، خلاص بقى في مرحله الريلاكسيشن عشان يبدا يعبي دم من جديد. هو الفنتريكل سيستول يلي دايستول، سيستول يلي دايستول، سيستول يلي دايستول، وهكذا. كل مرحله بيتبعها الحاجه الثانيه، يعبي ويفضي، يعبي قصدي يملى ويفضي، يملى ويفضي. تمام كده، او يعبي ويفضي صح برضه. السبب due to sudden closure of مين بقى؟ قولوا معايا السيميليونار فالفز. خلاص احنا حفظنا عشان الفنتريكلز ضغط الدم في الاوعيه الدمويه، فخلاص الصمامات بتاع الاوعيه الدمويه هي اللي هتقفل، بس السيميليونار فالفز اللي هي فين؟ في الاورطه والبلمونري، الاورتيك فالفز والبلمونري فالفز. تمام كده، عشان اللي هو الناحيه الشمال من الفنتريكل ضغط فيه الاورطه اللي هيدخل الجسم كله الدم المؤكسج، والبلمونري اللي هتودي الدم الغير مؤكسج للرئه. تمام كده، البلمونري ارتريز. فالصمامات اللي هي السيميليونار فالفز هي اللي بتقفل، وقفلها ده بينتج عنه السكند هارت ساوند اللي هو الضب. في سبب تاني قال لك فايبريشن في الوول بتاع الاورطه والبلمونري ارتري. تمام كده، دول السببين. هناك كان سبب ريليتد للفنتريكل، وسبب ريليتد للفالفز. هنا سبب ريليتد للفالفز الستيميولار فالفز، وسبب ريليتد مش الفنتريكل بقى، الاورطه بقى اللي هو يعني اللي انا داخل عليه، الاورطه والبلمونري ارتري. تمام كده. تمام، ندخل على الثيرد. فين الثيرد؟ ثانيه كده. الثيرد هو لقينا الحمد لله. قال لك لو فريكوانسي ديوريشن 5 من 100 سكند، اقل طبعا. اللي قبليه كنا قلنا 6 من 100 صح كده، فاللي قبليه 15 من 100. فكل يعني كل صوت الوقت بتاعه بيكون اقل من اللي قبليه. هنا 5 من 100 سكند. تمام كده. هيرد قلنا التالت ده ما بسمعوش في الادلت بالسماعه، بسمعه في الاطفال، وبسمعه في الحصان، وبسمعه في الدوج. هيرد في الانفونس والهورس وميبي دوج. تمام. اوكي ديورنج الرابيد فيلينج فيس او الماكسيمم فيس تبع الكاردياك سايكل، رابيد فيلينج فيس او الماكسيمم فيس. تمام كده. تمام. سببه الكوز بتاعه فايبريشن اوف ذا ريلاكسد فنتريكولار وول. الوول بتاع الفنتريكل هو في مرحله الريلاكسيشن، هو مرحله الدايستول، هو مرحله ان هو بيعبي دم. تمام كده. طيب هو بيعبي اهو ما بينقبضش. طيب ليه بسمع صوت؟ بسمع صوت الفلو بتاع الدم نفسه، يعني الدم هو بيتدفق. شفت كده، هات كوبايه ميه ماشي وابدا كب منها ميه كده، عارف صوت انسكاب الماء كده من الكوبايه، في صوت كده خارجي الماء ده، نفس الصوت بالظبط بتاع القلب بتاع الدم، وهو بيتعبى جوه الفنتريكل كانك بالظبط بتعبي ميه جوه وعاء، فبيعمل صوت طبعا. الامتلاء او التعبيه دي بتعمل صوت. فالفلو بتاع البلاد ده من الاتريوم للفنتريكل بصوره رابط. طبعا كل ده بيحصل في اجزاء من الثانيه، يعني عارف كب بسرعه كده هتسمع صوت عالي. فهو الصوت ده نتيجه ايه؟ الرابط فلو من بتاع البلد من الاتريا للفنتريكل.
وفايبريشن في الاتريوفنتريكولار فالفز برضه، بس مش ده السبب الرئيسي. السبب الرئيسي اللي هو تدفق الدم، بسمع صوت وشويه ذبذبات كده في الاتريوفنتريكولار فالفز، دي كانت السبب الرئيسي في الصوت الاولاني. بتديك برضه صوت ثالث كسبب تكميلي ل بتاع تدفق الدم، تمام كده. وتدفق الدم ده مبقاش مسموع قوي في الكبار، يعني ما بقدرش اسمعه في الكبار بالسماعه، بسمعه بس في الاطفال، عشان الاطفال برضو الشيست بتاعهم بيبقى صغنون كده، حاجه ايه كتكوته كده، فصوت بيتسمع شويه، تمام كده يا شباب. ده كان الثيرد هارت ساوند. ونركز بنسمعه فين وبنسمعوش فين، عشان الحاجات دي بيعلقوا فيها في الشفوي. ندخل على الفورث او الصوت الاخير في النورمال هارت ساوند، عشان احنا قلنا 4 نورمال، بعد كده ندخل على الابنورمال. من دول مش مسموع، maybe heard in horse، بسمعه في احيانا في الحصان. احنا قلنا التالت بنسمعه في الاطفال وفي الحصان وفي الدوجز. طب انا جبت سيره الرابع في الاطفال؟ لا، ما بتسمعش في الاطفال حتى. جبت سيرته في الدوجز؟ لا، ما بتسمعش في الكلاب حتى. الحصان قال لك maybe، يعني حتى الحصان مش دايما. maybe heard في الهورس. low frequency، الوقت 4 من 100 سكند. تاني يبقى الاولاني 15 من 100 سكند، التاني كان 6 من 100 سكند، التالت كان 5 من 100 سكند، الرابع 4. ماشي، الرابع 4 من 100 سكند. begins at mid atrial systole، عارف في نص مرحلة الانقباض بتاعة السيستول، يعني هو بينقبض وهو بينقبض أثناء عملية الانقباض نفسها، مش بعد ما خلص انقباض ولا هو في بداية انقباض، لا، في نص المرحلة. mid atrial systole just before onset of ventricular systole. ما هو طبعا السيستول بتاع الفنتريكل بيتبع السيستول بتاع الاتريوم، صح ولا ايه؟ فالاتريوم هو في مرحلة السيستول بتاعته بسمع الصوت ده. قال لك قبل الفنتريكولار ستول، ما احنا عارفين يا سيدي ان هو قبل الفنتريكولار ستول كان في اتريال سيستول، فانا بسمعه في نص مرحله الاتريال سيستول، تمام كده. السبب فايبريشن اوف اتريال ماسل فايبر. تفتكروا انا دلوقتي بتكلم عن صوت بيتسمع في اثناء السيستول، في نص مرحله السيستول بتاع حجره اللي هي الاتريوم، فانا ما اتكلمتش بقى عن نهايه مرحله ولا بدايه مرحله عشان اجيب سيره صمامات بصوره رئيسيه، لا، يبقى الصوره الرئيسيه انا جوه حجره من عضلات بسمع صوت، العضلات دي بتنقبض، فبالتالي الصوت ده اكيد جاي منها كصفه رئيسيه. يبقى الفايبريشن بتاع الاتريال ماسل فايبر او الاتريال سيستول هي السبب، الانقباض العضلي بتاع عضله الاذين هو السبب الرئيسي في سماع الصوت الرابع. وبقى في دور تكميلي او سبب تكميلي اللي هو فايبريشن في الفنتريكولار وول due to passage of blood from atrium to ventricle. والاتريوفنتريكولار فالفز دي اسباب تكميليه، اللي هي انت خلاص سمعت بدايه الصوت في نص مرحله السيستول، طب هو انقبض خلاص ويبدا الدم بقى ينزل على الصمامات، فابدا شويه من الصوت بسمعه بسبب الصمامات، ونزل على الفنتريكل شويه من الصوت بسمعه بسبب الفنتريكل، كل ده جزء من الثانيه، فبالتالي انا بقدر اجمع بين الاسباب، بس انا بركز بحط السبوت على ايه؟ على السبب الرئيسي، هو ده اللي بحطه رقم 1 اللي هو الفايبريشن بتاع اتريال ماسل. اللي تحت دول بقى اسباب تكميليه، تمام كده، يعني لان كله بيحصل فيه كده لمح البصر، فعادي نعتبرهم اسباب برضو، لكن الرئيسي ايه؟ تمام كده فهمنا. الرئيسي هو اللي بنكتبه في الاولاني، هو ده اللي بنركز عليه. بيقول لك نوت بوك الفيرست هارت ساوند give information about the function of atrioventricular valves المترالي والترايكاسبيد but second heart sound about the semillunar valves. يعني ايه؟ يعني انت سمعت اللب، انت بتسمع اللب ضب، تمام كده، اللب ده اللي انت سمعته الاولاني الفيرست سمعته كويس نورمال، يبقى معنى كده يا باشا ان عندك الصمامات ما بين الاتريوم والفنتريكل مظبوطه وكويسه وزي الفل وحالتها جيده وغلقها بتغلق غلق تام بعد الانقباض بتاع الاتريوم ودنيتك تمام. انما الضب بقى، احنا قلنا لب الضب اللي هو السكند لما بتسمعه ان هو نورمال وكويس، ده معناه ان السيميليونار فالفز بتاع الاوعيه الدمويه تمام وبتقفل كويس بعد ما لما بيتضخ فيها ودنيتك تمام معاها، تمام كده. يبقى انا كده بيديني فيدباك عن اذا كان في حاله مرضيه ولا لا، يعني بسمع الصوت وابدا الاقي فيه لخبطه، ابدا الاقي فيه حاجه مختلفه عن الطبيعي، لا، يبقى انت مش عندك مشكله في الصمامات دي، يبدا بقى عندك الصمامات حصل فيها تضييق، حصل فيها اتساع، ما بتقفلش حلو، مواربه كده يعني، تمام. الابنورمال هارت ساوند، والصوت الاولاني ده مهم جدا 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 جدا، لو قعدنا نحط عليه VIP كده من هنا لبكره، مهم قوي، مهم قوي يا شباب، يعني مش عارفه اقول مهم قوي اكتر من كده ايه. نحط عليه نجوم، النجوم بتاعتنا ضخمه قوي، هنحط عليه نجوم كده. المهم مهم قوي مهم قوي مهم قوي، ماشي كده، بيسالوا عليه على طول في الشفوي من قديم الازل يعني.
عشان هو مهم عموما يعني، مش في المنهج بس، مهم في الحياه يعني، حاله مرضيه مهمه. الابنورمال هارت ساوند الايه؟ الميرمر ساوند. ميرمر ساوند. ميرمر ساوند ايه هو؟ abnormal heart sound in the form of noise، ضوضاء، due to turbulent blood flow، تربنة، بيسموها تربنة، أو يعني ايه بالعربي؟ موجات، أو عارف ال بسم الله، القلب كده بيعمل، أو التدفق الدم بيسموه زي مش ماشي ستريت كده. ثواني هجمعه. دوامات، بس جبتها، دوامات. الدم بيمشي في صورة دوامات يا شباب، مش بيمشي في صورة لاينر. يعني المفروض طبيعي هو ماشي كده سلس، بسلاسة، في صورة خطوط كده أو لاينر. إنما لما هيجي بقى الميرمر ده هيمشي في صورة دوامات. عارف مية البحر كده لما تمشي الموج كده بصورة سلسة كده، في صورة زي خطوط كده بالراحة هادية. انما لما البحر يقلب بقى بيبدأ يعمل دوامات كده. هو بالظبط كده الدم بيعمل دوامات في التدفق بتاعه. at or near a valves، ده بيكون عند او بالقرب من الصمامات. ايه سبب الدوامات اللي بتحصل بقى في تدفق الدم ده؟ قالك اول سبب increase الفيلوسيتي بتاع البلاد فلو، سرعة الدم او سرعة سريان الدم زادت. الدم هو بيتدفق سرعته عليت قوي، فما بقاش عارف يمشي في صورة سلسة، فعمل دوامات. ليه؟ ممكن مثلا قالك حد عنده انيميا، فالانيميا دي بتقلل لزوجة الدم، لان كرات الدم الحمراء بتكون قلت، فبالتالي الدم ما بقاش لزج بقى، السوائل الميه اللي فيه كترت عن الخلايا، تمام كده، فبالتالي الفيسكوستي قلت، ما بقاش لزج، فالحاجه اللزجه هتمشي ببطء طبعا عن الحاجه الميه، فده يؤدي ان الدم يمشي بسرعه اكتر، فبالتالي يعمل الدوامات دي، تمام كده. اي سبب بقى يقلل لزوجة الدم، مش شرط ان هو انيميا بس، اي سبب يقلل لزوجة الدم ممكن يعمل الموضوع ده، يزود الفيلوسيتي بتاع البلاد فلو. قال لك الاستينوزيس او الدايليتيشن بتاع الفالفز، insufficient regurgitation. regurgitation دي يعني ارتجاع، يعني الدم بيبدا يرجع تاني. قال لك حصل تضييق او دايليتيشن او اتساع في الهارت فالفز. فاكرين من شويه لما تدخل البوابه ما قفلتش باحكام؟ فكده الفنتركل مثلا لما هيجي يضخ الدم هيقوم ايه؟ بدل ما كله كانت البوابه اللي فوقيه مقفوله، فهيضخ للي تحت بس، اللي هي الاوعيه الدمويه، لا انا عندي فوق وتحت مفتوحين، فاذنق كده عليه او اضغطه، هيسرب طبعا لكل الاماكن البوابات المفتوحه من فوق وتحتيه، فبالتالي هيسرب من الفالفز دي. فالدايليتيشن او ستينوزيس بتاعه الهارت فالفز بيحصل ريجورجيتيشن للدم، insufficient regurgitation، تمام كده. طيب انواع الميرمرز في 3 انواع، سيستوليك ميرمر ودايستوليك ميرمر وبري سيستوليك ميرمر. السيستوليك occur during الفنتريكولار سيستول، الدايستوليك occur during الدايستول، البري سيستوليك اكيد يعني بري يعني قبل، فبالتالي قبل السيستول. السيستول بتاع مين؟ بتاع الفنتريكل، احنا بنتكلم على فنتريكل، تمام كده. يبقى عندي سيستوليك ميرمر اللي هو اثناء الفنتريكولار سيستول، دايستوليك ميرمر اثناء الدايستول، والبري سيستوليك قبل الفنتريكولار سيستول، ماشي. تاني صوت اسمعه غير طبيعي في القلب، الدبليكيشن بتاع الساوند. دبليكيشن يعني ايه؟ دبليكيشن يعني دبل، جاي من الدبل. دبل يعني ايه؟ يعني الضعف، يعني كده. او سبليتنج يعني انشطار او انشقاق، يعني حاجه واحده خليتها شقين بقت 2. او دبليكيشن الضعف، يعني الواحد بقى 2، يعني معنى الاسم ايه؟ ان الحاجه الواحده بقت 2، تمام كده، سواء بقى سبليتنج او دبليكيشن. يعني الصوت بسمعه مرتين، الصوت الواحد بسمعه مرتين. الفيرست ممكن يتسمع مرتين، والسكند ممكن يتسمع مرتين. ليه؟ هو انا الفيرست قلت ايه؟ نتيجه ان هو بيقفل، بسبب الرئيسي بتاعه ايه؟ قفل الصمامات ما بين الاتريوم والفنتريكل، صح؟ اتريو فنتريكولار فالفز. والتاني كنت بسمعه نتيجه قفل السيميليونار فالفز، فبالتالي الصوت الاولاني هسمعه مرتين. ليه؟ قال لك ان الصمام الثنائي والثلاثي ما قفلوش مع بعض، قال لك ده قفل ورا ده، تمام، فبالتالي ما حصلش تجانس في القفل بين الثنائي والثلاثي، ترايكاسبيد والبايكاسبيد، فبالتالي سمعت الصوت نتيجه قفل ده، وبعدها سمعت الصوت بتاع قفل ده، فسمعت الصوت مرتين، والمفروض كانوا يقفلوا مع بعض واسمع الصوت مره واحده، تمام كده. فيرست ساوند يو تو اسيكرونس، راحت فين؟ asynchronous closure of both atrioventricular valves mitrali وترايكاسبيد اهو. نتيجه asynchronous يعني ايه؟ يعني ما حصلش تجانس زي ما قلت لكم في القفل، ما قفلوش مع بعض. السكند ساوند
due to asynchronous closure بتاع السيميليونر فالفز، السيميليونر بقى اللي هي كانت ايه الاورتيك فالفز والبلمونري فالفز. تالت صوت غير طبيعي تريبل ريزم. تريبل ريزم، التريبل يعني ثلاثي، مش الصوت التالت يا ولاد. يعني مش معنى تريبل يعني انا بسمع الصوت التالت، مش شرط. انا بسمع تريبل يعني ثلاثي، يعني 3 اصوات ايا كان بقى. رقم 3 ده اللي بسمعه التالت ولا الرابع، تمام كده. هو في طبيعي بسمع الصوتين الاولانيين بس، فهنا الحاله المرضيه بسمع صوت تالت، بسمع 3 اصوات. 3 ساوند كان بي هيرد انستيد اوف 2 نورمال ساوند. اتفهمت كده؟ قال لك ممكن يبقى الصوت التالت ده يبقى التالت او الرابع. رقم 3 الغير طبيعي اللي انا بسمعه ممكن يبقى التالت طبيعي او الرابع الطبيعي. فاكرين احنا قلنا 4 بس طبيعي بنسمع من 4 2، فالحاله المرضيه دي بسمع 3. التالت ده يا دكتوره انهي فيهم بقى اللي كان التالت ولا الرابع؟ قال لك ممكن ده او ده. ممكن تسمع الصوت الرابع الفورث هارت ساوند بيفور فيرست هارت ساوند، قبل الاولاني اصلا. ممكن تسمع التالت بعد التاني. يعني انا ممكن اسمع ايه 3 اصوات قد يكونوا اول تاني تالت، ده صوت، او رابع اول تاني. فهمنا كده؟ اول تاني دول معانا على طول، سواء هنا او هنا او في الطبيعي. فهنا بقى ممكن اسمع الرابع الاول وبعدين الاول وبعدين التاني، ادي كده 3. او اسمع الاول وبعدين التاني وبعدين التالت، ماشي كده، بعد التالت بعد التاني والرابع قبل الاول. اخر صوت غير طبيعي changes في ال intensity of heart sound، يعني شدة أو حدة الصوت بيبقى فيها تغيير. يعني أنا هنا مش بسمع حاجة زيادة ولا حاجة ناقصة ولا دوبليكيشن ولا صوت مختلف. ضوضاء، يعني الميرمر كانت بتبقى ضوضاء، ماشي. مش فاكرة قلت لكم كلمة ضوضاء دي ولا لأ؟ قلت لكم ضوضاء أو دوامات بتاعت التربانة دي، ماشي. هنا بقى الصوت الاختلاف فيه هي في الحدة بس أو في شدة الصوت. بسمعه ضعيف بسمعه قوي، بس ده الاختلاف. قال لك increased as in motion muscular exercise، الناس اللي بتتمرن، ماشي. increase الفيزيكال اكتيفيتي بتاع الانيمال، مثلا حصان بيجري، بيعمل مجهود، اي حيوان بقى بيعمل مجهود، فبالتالي بتسمع حدة الصوت عالية. صوت ضربات القلب نتيجة الانقباضات اللي فيه وقفل الصمامات بتبقى اقوى، تمام كده، نتيجة اكسرسايز، نتيجة فيزيكال اكتيفيتي، نتيجة ايموشن. ده بيزيد الهارت ساوند. طب بيقل امتى؟ الاوبيسيتي، السمنة في الإنسان بتأثر على كفاءة ضربات القلب، بتقلل حدة الصوت بتاع ضربات القلب. والسمنة دي بتبهدل كل حاجة بصراحة، وبتقلل كل حاجة. أو في حاجة اسمها الإمفيزيما. إيه الإمفيزيما دي يا دكتورة؟ دي حاجة في اللنج يا شباب، في شابتر الريسبيريشن. يعني إيه إمفيزيما؟ احنا عندنا الألفيولاي في الرئة. الألفيولاي يعني إيه بالعربي؟ الحويصلات الهوائية تقريبا. الألفيولاي دي بتكون مملوءة بالهواء طبعا. يعني هنا بتبدأ تنفجر، ماشي. الالفيولار ساكس دي بتبقى عبارة عن اكياس كده. الاكياس دي لما بتنفجر يبدأ يتكون كيس كبير واحد يجمع بقى كل كمية الهواء اللي كانت في الساكس الكتير الصغيرة دي، تمام كده. فبيبقى فيه هنا صوت للهواء ده، او الهواء ده مؤثر على الصوت بتاع القلب فبيقلله، ماشي. يعني صوت الهواء بيغلب على صوت القلب، فبالتالي صوت القلب مبقاش مسموع قوي طبعا، لان اللنج والهارت قريبين من بعض، هما الاثنين جوه القفص الصدري او الشيست، فبالتالي صوت حاجه بيأثر على صوت حاجه، بيقلل او بيغروش على صوت ضربات القلب، بالتالي بيحصل لها ديكريز في الانتنسيتي بتاع الهارت ساوند. كده خلاص تمام، الهارت ساوند خلصت. كان نفسي بصراحه اخلص الشرح في وقت اقل من كده بكتير، لكن بحب اعيد وازيد معاكم عشان المعلومات تثبت معاكم، واتمنى يكون الموضوع اتفهم. وكده ان شاء الله مع محاضره جديده بتاعه الريسبيريشن باذن الله مع الدكتور يوسف، واشوفكم على خير ان شاء الله، وبالتوفيق يا شباب. شدوا حيلكم، امتحانات قربت قوي. ربنا يوفقكم يا رب، واتمنى لكم كل الخير وكل الدعم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.